أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لآدم فسجدوا. جی میم کے اوپر صرف زبر ہے، اس کو انسرکل کر لیں. لآدم نہیں ہے، لآدم. فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. پھر سے پڑھیں. پھر سے پڑھیں. من الكافرين.